إياك وحب الدنيا. أختي، الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. أختي، فنعرف بأن الحياة الدنيا مر وليست بمستقر، يعني حتى واحد فينا ما غادي يخلد في الحياة الدنيا، وحتى واحد فينا ما غادي يعيش فيها ويخلد ويطول. فإذا أختي اللي تيجمع هي لهذا الدار وتيبني هي ليلها وتيعلي هي فيها وما تيفكرش نهائيا في الدار الآخرة، وما تيوجدش الدار اللي غادي يسكن فيها بإذن الله وبرحمته في الآخرة، فمعنى هذا أنه ما عنده دار، لأن الحياة الدنيا فانية. كلنا غادي نمشي ونخليه، كل ما جمعنا وكل ما طمينا وكل ما بنينا وعلينا غادي يمشي الإنسان ويخليه، ولا الله سبحانه وتعالى قدر يهزله وياخذه منه وهو باقي في الحياة الدنيا. فإذا هي دار من؟ هي دار من لا دار له، اللي تعتمد فقط على الحياة الدنيا وتيوجد هير ليلة وتيبني هير فيها فين يسكن، فما عنده دار، غادي يمشي ويخلي كل شيء. بخلاف الإنسان اللي تيوجد الآخرة وتيبني داره في ديك الدار بالحسنات وبالأعمال الصالحة وبطاعة الله، فهذاك إن شاء الله هو اللي عنده الدار. والشاعر تيقول: لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها. الإنسان ما عنده حتى شي دار فين غادي يسكن من بعد الموت إلا الدار اللي كان تيبنيها قبل ما يموت. فالإنسان اللي مشتغل هير بالحياة الدنيا وتيبني هير في هذه، معنى هذا ما عنده دار، غادي يمشي ويخلي كل شيء. فهمنا الأخوات؟ ومال من لا مال له، كذلك اللي تيجمع المال هير في الحياة الدنيا وتيتنافس هير عليها، والإنسان بواحد النهم وبواحد الشغف تيجمع المال، كذلك ما عنده مال، لأن المال غادي يمشي ويخليه. إنما اللي غادي يلقى اللي قدم لحياته الآخرة، اللي أعطى الله سبحانه وتعالى المال، اللي أعطى في سبيل الله من غير رياء ولا سمعة، خالصا لوجه الله، غادي يلقى المال ثم. أما اللي تيجمع المال هنا في الحياة الدنيا وتيكدس وتيخبع، فما عنده مال، غادي يمشي ويخلي كل شيء، ولا الله سبحانه وتعالى قدر باش ياخذ منه وهو باقي في الحياة. ولها يجمع من لا عقل له. شكون اللي تيجمع الدنيا وشكون اللي يحمق عليها؟ اللي ما عنده عقل. أما العاقل المتزن تيجمع ديك الدار الخير، تيعمل أعمال صالحة، تيجتهد في الحسنات في طاعة الله سبحانه وتعالى، كل نهار تيمر عليه إلا وتيوجد للقاء الله. أما غير العاقل هو اللي كيجمع الحياة الدنيا وتيفني عمره كله وهو مشغول هير بها. إذا قلنا الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. لقد زين الشيطان الدنيا وزخرفها في قلوب كثير من الناس، فركنوا إليها واطمأنوا بها، بل وعضوا عليها بنواجدهم ونشبوا فيها أظافرهم، ففيها يعودون وعليها يتنافسون، ومن أجلها يتباغضون ويتحاسدون ويتدابرون. وقد نفذ فيهم إبليس خطته حيث قال: لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. ويا أسفاه، لقد اتبعوه وأطاعوه إلا من اعتصم بالله ولجأ إليه ورمى الدنيا خلف ظهره. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. واختي، الشيطان لعنه الله تيزين الدنيا في قلوب الناس وتيزخرفها لهم وتيركنوا إليها، يعني يتمسكوا بها مسقم وتيطمئنوا بها وتيحبوها بزاف وتيعضوا عليها بالنواجد، يعني بالسنان ديالهم تيعضوا عليها وهم قابطين فيها وخايفينها تهرب، وتينشبوا فيها الأظافر ديالهم، تيخشوا فيها الأظافر ديالهم. معنى هذا التعبير هذا أنهم تيتمسكوا بها أكثر من الحق وتفكروا فيها أكثر من اللازم، وشغلهم الشاغل هو الدنيا تجي عندهم وتقبل عليهم. ففيها يعودون، تيدبزوا عليها وتيتقاتلوا عليها وتيتنافسوا عليها وتيتبغضوا عليها وتيتحاسدوا عليها وتيتعادوا عليها. هادشي كله من عمل الشيطان. نفذ فيهم إبليس ظنه وقال: لأزينن لهم، قسم بأنه غادي وتوكد بأنه غادي يزين لهم مال الأرض، غادي يزين لهم الحياة الدنيا، غادي يزين لهم في الأرض وغادي يغويهم كلهم غادي يغويهم إلا من رحم الله سبحانه وتعالى. وهكذا كان. لقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا قلة قليلة من المؤمنين، هم اللي ما تبعوش، هم اللي يرحمهم الله سبحانه وتعالى برحمته. أما الأكثرية، وإحنا كنشوفوا الأخوات البرهان في الحياة الدنيا أن الناس كلهم تيتنافسوا عليها وتيتقاتلوا عليها وتيقيلوا تيسبقوا، ما عندهم حتى شي شغل للحياة الدنيا وناسين الآخرة. يا الأخوات، إحنا ما تنقولوش الإنسان يرميها بالكلية، هنيئا اللي يقدر يديرها، ولكن صعيب. وما تنقول الإنسان ياخذ حظه من الدنيا ويطلب الرزق الحلال وما يبقاش كله شغله كله ذهنه وعقله وطاقته والجهد ديالو كل ما رزقه الله سبحانه وتعالى كله غادي له في هذه الحياة الدنيا. لا،
لاننا حنايا ما قايمينش فيها، حنا فقط زايرينها وغادي نمشيو. فيمشي الانسان يوجد للحياه الخالده، يمشي يوجد لديك الدار اللي دار البقاء، اما هذه فهي دار الفناء. أختي، من نافسك في دينك فنافسيه، ومن نافسك في دنياك فألقيها في نحره. وصية أختي لنفسك في الدين، لنفسك. وقالت لك مثلا أنا تنحفظ القرآن، أنا تعلمت الأحكام ديال القرآن، أنا تعلمت الترتيل ديالو والتجويد ديالو، فنافسيها. نوضي حتى انت تتعلمي، ونوضي حتى انت تقراي كتاب الله كما يرضي الله سبحانه وتعالى. شفتيها بأنها تتصدق بزاف، وبأنها تتعطف على المساكين وعلى المرضى وعلى الأرامل، وتتكفل بيتامى مثلا، فنافسيها. تعلمي حتى انت ديري بحالها، وعاشريها باش تنافسي معها وباش ديري قد اللي كدير هي وكثر. كذلك أختي اللي شفتيها مثلا تدعو إلى الله ولا تجتهد باش تعلم الدين ديالها، ولا تتعمل أعمال صالحة جدا وتتنفع نفسها وتتنفع الآخرين، فهذيك اللي تنافسيها، وهذيك اللي تمنى من الله أنك تكوني بحالها، وتقولي له يا ربي زيدها من فضلك واعطيني بحال داك الشيء اللي عطيتيها، علمني كما علمتها، وفقني كما وفقتها. أما أختي من نافسك في الدنيا، لنفسك في اللباس وفي متاع الحياة الدنيا وفي البناء وفي التشييد، وهي غرضها هي الحياة الدنيا وهي الأصفار وهي اللعب وهي اللعب، فاتركيها في نحرها. يعني القيها لها في نحرها وقولي لها هي انت ما عندك ما ديري بالحياة الدنيا، لأن ماشي العاقل هو اللي تيتنافس فيها، العاقل تيتنافس على الحياة الآخرة. واختي لو عرف الناس حقيقة الدنيا ما أقاموا لها وزنا، ولا جعلوا لها في قلوبهم مكانا، ولا على ألسنتهم ذكرى. لو كان تنعرفوا يا الأخوات الحقيقة ديال الحياة الدنيا، ما نعطيوهاش هاد القيمة الكثيرة اللي عاطينها دابا، وما نقيمولاش هاد الوزن اللي قايمين لها دابا، وما نجعلولاش في القلوب ديالنا وفي الألسنة ديالها هذا الذكر هذا، وحنا الإنسان متشبت بها وقبط فيها مفقم. قال عنها خالقها سبحانه اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. شنو قال ربي أخواتي عليها؟ سبحانه هو خالقها، هو اللي كيعرف شنو هي. قال اعلموا أيها البشر، اعلموا يا بني آدم أنما الحياة الدنيا، أنما الدنيا لعب، هي اللعب يا الأخوات، ولهو. شكون اللي كيلعب وشكون اللي كيلها؟ من غير الدراري أخواتي هما اللي منعوتين باللعب، هما اللي كنعرفوهم كيلعبوا. ما حد صغير كتقولي خليه يلعب، راه تيلعب، راه باقي تيلعب. إذا الإنسان العاقل المفروض أنه يقضي من اللعب، خصو يكون جدي في الحياة ديالو، خصو يكون متزن، خصو يخدم العقل اللي عطاه الله سبحانه وتعالى ويقضي عليه من اللعب، لأن الحياة الدنيا لعب كيف قال عليها خالقها، ولهو، وشنو آخر؟ وزينة. أختي شنو هي الزينة؟ نعطيو الأمثلة ديال الزينة. مثلا تتزيني الظاهر ديال البيت ديالك، مثلا كتصبغيها وتتقاديها وداكشي، ولكن مع المدة كتبقى ديك الزينة هي هذيك، تعاود تيطيح المطار وتتعاود توسخ ديك الظاهر ديالها وداكشي كله اللي زينتي فيها، وديك الصبغه اللي عاودتي صبغتيها وقديتيها تتعاود توسخ، تعاود عاوتاني من جديد خصها زينه اخرى. كذلك اختي مثلا العروس يوم زفافها كيزينوها وكيقدوها وكيعوضوا لها، ولكن واش ديك الزينه كتبقى دايمه عليها؟ ابدا. حدو تيتقضى داك النهار اللي زينوها فيه، وفي عشيه تخصها تغسل وجهها وتترجع عاديه وتترجع طبيعيه كيف خلقها المولى سبحانه وتعالى. فهمنا الاخوات؟ اذا الحياه الزينه كلها زخرف، الزينه كلها كطير وكتمشي، حدها واحد الوقيت وجيز جدا، يعني قليل جدا وتعاود يتقاضى. فهكا نعتها الله سبحانه وتعالى الحياه الدنيا، قال لك زينه، والزينه مآلها الى زوال. شنو آخر؟ وتفاخر بينكم وتكاثر. فاش؟ في الأموال والأولاد. وهادشي اللي كنشوفوه الأخوات، تيقيلوا الناس تيتفخروا بيناتهم وتيتكاثروا بيناتهم، تيتفخروا بالأموال. وهل المال مالكم؟ المال مال الله سبحانه وتعالى. وتيقيل الإنسان أنا درت المشروع الفلاني، أنا عندي الشركة الفلانية، أنا عاد بديت في واحد المشروع، أنا والإنسان تيقيل تيتكاثر فيها وتيتفاخر كذلك بوليداته. أختي المال والبنون تيقول عليهم ربي سبحانه وتعالى زينة الحياة الدنيا، المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الوليدات لا كانوا صالحين وربيتهم تربية إسلامية وعرفوا الله سبحانه وتعالى، غادي ينفعوك إن شاء الله، ينفعوك في الدنيا، يبروا بك، وفي الآخرة إن شاء الله يستغفروا لك ويطلبوا لك الرحمة من عند الله. أما إذا كانوا الولاد مفلسين فهي بطل تتكاثري بهم تتفخري بهم. كذلك المال أختي غادي تحاسبي عليه، إلا حنا يكسبناه من حلال وانفقناه فيما يرضي الله فالحمد لله والشكر لله. أما الإنسان يبقى تيتقاتل على المال وتيجمع وتيكدس وما تعطيش حق الله فيه وما كيعرفش الله فيه سبحانه وتعالى،
وتعالى ما تيعطي لا المساكين ولا ينفق منه على أرامل ولا يتامى ولا والو، فكذلك هو حجة عليه يوم القيامة، وغادي يندم عليه لأنه جمعوا من حرام وما نفقوش فيما يرضي الله سبحانه وتعالى. فإذا هذا هو الحياة الدنيا. قال ربي عز وجل: تفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. بحالاش؟ كمثل غيث، بحال مطر أعجب الكفار نباته، بحال واحد المطر نزل على واحد الأرض وطلع داك النبات وهاجت ديك الأرض ورجع داك النبات صفر، ثم من بعد يرجع حطام. وشنو في الآخرة أخواتي؟ وفي الآخرة عذاب شديد. عذاب شديد لمن ترك منهج الله، عذاب شديد لمن عصى الله سبحانه وتعالى، عذاب شديد اللي تبع زخرف الدنيا فقط وبقى فيها يلعب ويلهو ونسي الجد والعمل للدار الآخرة. ومغفرة من الله لمن أطاعوه وأحبوه واتبعوا منهجه، ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أختي، خالقها يقول عنها متاع الغرور. فإذا إياك والغرور بالحياة الدنيا، عندك تزين لك وعندك تبقى متبعاها حتى يفوت الفوت وحتى تمشي لعند الله وتقول يا ليتني قدمت لحياتي. فإذا أختي، الحياة لعب ولهو وزينة، والعاقل من جعلها مزرعة للآخرة. ولذلك قال ربي عز وجل: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله. واختي، الحياة قلنا لعب ولهو وزينة، والعاقل شنو تيدير؟ هو اللي تيجعلها مزرعة للآخرة. أختي، خاص الحياة الدنيا نجعلوها كمزرعة، بحال واحد القطعة ديال الأرض، والقطعة ديال الأرض خصك أختي تهلاي فيها وتعهديها بالماء، تسقيها وتديري فيها نبات وتديري فيها أشجار باش تعطيك ثمار، وتزرعي فيها خيرات كثيرة باش محيت يجي وقت الحصاد تحصدي الخير. كلنا أختي عندنا مزرعة. الحياة الدنيا الله سبحانه وتعالى تيشبه لنا الحياة الدنيا، نشبهوها حنايا نقولوا بحال واحد القطعة ديال الأرض، هو العمر ديالك عطاه لك الله سبحانه وتعالى، وديك القطعة ديال الأرض بغيتي تخليها شوك، نهار اللي يحصدوا الناس الخير ويقلعوا منها الخير تبقاي انت لاقيه هي الشوك، لأن حطيتي فيها الشوك ما غادي تهزي منها غير الشوك. ولكن إلا قبلتي فيها ودرتي فيها وريضات ودرتي فيها زهيرات ودرتي فيها شجيرات، نهار اللي يجي وقت الحصاد غادي تحصدي الخير. هذوك الشجيرات وهذوك الزهيرات وهذوك الأشجار هي مثلا هي طاعة الله، هي الصلاة، هي الصيام، هي القيام، هي بر الوالدين، هي الإحسان إلى الجار، هي حسن الخلق، هي اتباع السنة ديال النبي صلى الله عليه وسلم، هي تدبر كتاب الله. هذيك هي الزهور اللي غادي تكوني درتي في المزرعة ديالك. نهار اللي يحصدوا الناس وتمشي لعند الله غادي تلقاي هادشي كله متقلك الميزان. واللي خلى القطعة ديال الأرض ديالو خايبة كلها شوك وكلها حجر، نهار اللي يقلعوا الناس الخير غادي هو ما يلقى ما يحصد، وغادي يحصد منها إلا ما يغضب الله سبحانه وتعالى واللي غادي يندم عليه. فهمنا أخواتي؟ إذا تنقول في الدعاء اللهم اجعل الدنيا مزرعة للآخرة، وتنقول اللهم إني أريد حرث الآخرة فزد لي في حرثي. إذا أختي تعقلي وتهلاي قلنا في العمر ديالك لأن هو بحال مزرعة وعملي فيها الخير. ذاك العمر ديالك ما يمرش كله لعب كله لهو وكله كسل، بل اجتهدي واجتهدي كثيرا. ربي تقول أختي سابقوا إلى مغفرة من ربكم. هنا فين سابقوا لا يج إلى مغفرة من ربنا، باش يغفر لنا ربي الذنوب ديالنا وباش يكفر لنا السيئات ديالنا وباش يرفع لنا الدرجات وباش يكتب لنا الحسنات سبحانه وتعالى. نسابقوا إذن المغفرة ديال الله في الآخرة، ولا يش ولجنة عرضها كعرض السماء. نتجراو كلنا باش ندخلوا لديك الجنة برحمة الله، ديك الجنة اللي هي عريضة جدا، عرضها كعرض السماء والأرض أعدت لمن؟ للذين آمنوا بالله ورسوله. وكما حذرنا الله من الدنيا حذرنا رسوله صلى الله عليه وسلم أيضا فقال إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. أختي النبي عليه الصلاة والسلام تيحبنا بزاف وقلبوا علينا وخايف علينا، فتقولنا إن الدنيا حلوة خضرة، عندك وتغرقكم عندك. وراه الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الملك مثلا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة لاش ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أختي جمنا الحياة الدنيا وراه تيشوف فينا وتيختبرنا باش يشوف أينا يحسن العمل وأينا يسيء العمل. فإذا أختي قالنا النبي صلى الله عليه وسلم إن الدنيا حلوة وخضرة، يعني كتجلب مولاها، يشوفها الإنسان وتيعشقها وتيميل لها. وقالنا وإن الله مستخلفكم فيها، قال ربي عز وجل إني جاعل في الأرض خليفة
فإذا هو تيستخلفنا فيها وتيشوف وينظر إلينا وينظر إلى أعمالنا، ينظر كيف تعملون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فاتقوا الدنيا، عندك التقوها، ديروا بينكم وبينها وقاية.